سلام كومون سافا فان دوبلو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاس لا كورال. يا الدراري غنكملوا ليكزارسيس دابا. ليكزارسيس رقم 5. ركز معايا. introduire un caractère au clavier et afficher trouver dans l'indice i s'il existe dans chaîne 2 non trouver dans le cas contraire. يعني بعنا الشين 2 وغنديروا له واحد الحرف، نقلبوا على داك الحرف واش كاين في هذاك الشين دو كاركتير. صافي ساهله. ما شنو غنديروا دابا؟ ركز معايا. غنستعمل الشين دو كاركتير اللي عندنا، غنستعمل واحد دو اونتي هو واحد اونتي غنسمي انديس، واحد غنسميه غنديرو اي حرف. هذا غيكون مساعد يساعد. انديس ولا يعطينا داك الانديس فين كاين. ركز معايا. غنستعمل لا بوكل فور باش حيت عارفه ان الشين دو كاركتير انا سلسله ديال الحروف، طابلو ديال الحروف، طابلو دو تيب شين دو كاركتير. هذا هو الشين تيب كاركتير، يعني كل خانه فيها حرف. غندير فور انت اي كتساوي 0 حتى ل اي حتى ل حتى هذاك الطول ديال الشين 2. عارفين الطول باش كنديرو استغلين اي بليس شنو غنديرو؟ غنحطو واحد الكونديسيون، غنقولو اف شين 2 دو اي، يعني داك الحرف اللي كاين في الخانه اي، حيت اي غتبدا تزاد 0 1 2 3 4 كيساوي لي واحد الحرف. غندير مثلا انا اللي نكتبو دابا نكتب ا. شنو ديري في هاد الحاله؟ شتي واحد في دير عطيها واحد السيد، عطيها واحد. وشنو دير هذيك انديس؟ اشنو غيولي فيها؟ اولي فيها ديك اي، ديك اي اللي غتكون هنا بدات تزاد غياخد هاد الانديس الا كان هاد الحرف كاين. وندير بريك يعني وقف. إلز في تولي 0، يعني شنو غيبدا يدوز. مثلا الحرف الاول ما فيهش ا، في غتكون فيها 0. الحرف الجاي جو اي كتساوي واحد غنلقى فيه ا، في غيعطيها واحد و انديس وصافي غيدير بريك ما يبقاش يدوز الحروف الاخرين. هذا هو التمرين. ونجيو خارج لابوك غنقولو اف الا رد لينا في كتساوي واحد، الا رجع لينا في كتساوي واحد، نقول يا سيدي برينتف، حيت انا عندي خاويه انا في. الا في كانت كتساوي واحد كتب لي تروفي وقول لي فين، كتب دون نديرو هكا ونديرو هذاك انديس شنو هو هذا؟ دا ياخد ديك الاي فين كاينه. واش فهمتو؟ إلز هي غيكون سوا 0. تكتب برينتف نون تروفي. نجربو. الحرف درنا هو ا. سفيان فيها ا ولا لا؟ ما كتبتهاش مزيان. كاينه. قال لي تروفي دون 5 0 1 2 3 4 5. شتي لقاها. نديرو شي لعيبه ما فيهاش ا، ولا الوتيزاتور دخل لي بغا الحرف اللي بغا. انا درت اوتوماتيكمون. ندير اي تخربيق ما فيهاش نون تروفي شتيها ما فيهاش ا. واش فهمتوني دابا البلان؟ دابا اف كيقول الا لقى واحد كتب لي تروفي دون دي. لانديس فين هو هذا. فهمتوني؟ علاش درت انا بريك هي اللي مكتخليش يكمل. دابا نجربو ولا درناش بريك. دي سفيان سي نون تروفي. علاش قال لي نون تروفي؟ علاش؟ حيت هو لقى واحد ياك، لقى لي ا ولكن بقى كيدور. لقى لي مثلا حيت جات في الحرف جات الوسط، لقى لي ا عطاه واحد صافي. ويدوز الحروف الاخرين. دوز الحروف الاخرين لقى واحد الحرف ما فيش عطاه 0. وفي الاخر نستني لابوك رجعت لينا في كتساوي 0. داكشي اللي لي نطيو. اش درت انا بريك قلت ليه ني تلقى واخا تلقى في الحرف الاول صافي وقف عند حدك صافي وقف.
ندير اي تخربيقه فيها. نكتب شي لعيبه مفهومه مثلا لونغاج او قال لي لون تروفي. علاش؟ حيت انا درتها ماجيسكيل. شاه خصك دير المايونيسكيل، درتي مينيسكيل دير مينيسكيل. لون تروفي دون 1 2 1 هاي شاه كاينه. حيت انا نلقى الحرف صافي عطاه هادي عطاه واحد رد لي هادي كتساوي واحد. هادي اي خرجت من لابوكل خرجت ليا في كتساوي واحد وبريك و انديس. خدا داك الانديس اي اللي كتبناه صافي سالم. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. لا ديروا لايك وتابوناو وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. يلاه تهلاو.